السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم نكملو cours ديالنا على موقع www.exomaroc.com. اليوم غادي نشوفو résistance en série en parallèle. هاد الدرس هذا مهم بزاف لان en parallèle انا عارف ان واحد 50% ما فاهمينهاش exactement مزيان، وهاد en parallèle ضرورية بزاف بالنسبة للدرس الجاي ان شاء الله ديال واحد ال circuit ديال ال résistance كنحولو لواحد équivalent وحده كيعطيك. هادي ديما كتكون في l'exam، يعني الا كيعطيك واحد ال circuit عامر بشي 15 ديال ال résistance كيقولك حولو لواحد résistance équivalent وحده، انت كتبقى تخدم. خاصك تفهم en parallèle exactement مزيان، وخاصك تفهم ال nœud. اللي ما فهمش ال nœud يمشي لل partie الفايته ديال la loi de nœud. Alors نشوفوا اول حاجة وهي en parallèle. شكون هو التعريف ديال en parallèle؟ ماشي en parallèle يعني انهم متوازيين صافي كنقولوا انهم parallèle، لا، عندها واحد الشروط. الشروط ديالها، الشرط الاول انه خاصو يكون la tension اللي بيناتهم هنايا V، كتبوها هنايا V1، V1 ما بين R1 و R2 خاصو يكون متساوي، عندهم نفس V1، نفس ال tension. هذا هو اول شرط. ثاني شرط خاصو يكون ان الطرف الاول للمقاومتين مترابط بواحد ال nœud كيما كنشوفوا هنايا، والطرف الثاني ديال المقاومتين مترابط بواحد ال nœud. شكون هي ال nœud؟ هو تقاطع 3 éléments فوق ثلاثة dipôles، ثلاثة العناصر، يقدر يكون résistance، bobine، اي حاجة. يعني ان nœud هنايا و nœud مرتبطين في الطرف الاول والطرف الثاني ديالهم وعندهم نفس tension. هذا هو الشروط ديال en parallèle. ماشي كاين، ماشي نقولوا en parallèle يعني متوازيين صافي راه en parallèle. غنشوفوا بعض les exemples وبعض الاخطاء اللي كيوقع فيها الطالب. Alors غنشوفوا بعدا المعنى ديال équivalent. شكون هو équivalent؟ Alors exemple، نشوفوا عندنا هاد ستيلو هذا. Alors الا حيدنا له المغطى وبدلناه بهذا المغطى هذا، équivalيناه بهذا المغطى هذا، يعني ان ما تاثرش هذا الستيلو، فهمتي؟ هادشي اللي غادي نديرو بالنسبة لهاد ال circuit هذا. Alors كما كنشوفوا عندنا واحد جوج résistances équivalيناهم بواحد résistance وحده، حيث انه ما يتاثرنا ال circuit. اش معنى ديال ما يتاثرنا ال circuit؟ هذا هو اللي مهم، حيت يقول لك ال prof ان équivalينا واحد ال élément ب élément اخر، عرفت ان la tension، هاد ال tension VS et le courant ما كيتاثرش القيمة ديالهم، القيمة ديالهم كتبقى ثابته. كان كتساوي 1 امبير، 1 فولت، اي حاجة كتبقى هي هذه، صافي. Alors équivalent ما كيتاثرناش I1 و VS، صافي. le courant اللي عندنا في ال circuit و la tension اللي عندنا في ال circuit ما كيتاثروش الا درنا واحد équivalent، بدلنا واحد الحاجة بحاجة اخرى. بحال هاد l'exemple، بدلنا هاد جوج résistances بواحد résistance وحده سميناها résistance équivalente. Alors شوفوا شكون هو بعدا en parallèle. كما كنشوفوا en parallèle ماشي نشوفوا انهم متوازيين صافي تقول لهم parallèle، لا، كنشوف انهم مترابطين بواحد ال nœud الاول، ها هي مترابطين بجوج بواحد ال nœud وما كاين حتى élément بيناتهم، صافي، ما كاين حتى élément. وهاد الجوجه هادي مترابطين بواحد ال nœud اخرى، ما كاين حتى élément بيناتهم، هادو en parallèle. La tension اللي عند هادي هي هادي VS وحده، سميوها VS لان ال tension هي هادي، VS هي هادي، لان ما عندنا حتى élément، هادو كاملين بثلاثة en parallèle، يعني VS وحده عندهم، صافي. هذا هو الشرط الثاني تحقق لنا، يعني ان نقدروا نديروا لها R équivalent، صافي. السؤال اللي كتطرحه، شحال هي القيمة ديال R équivalent؟ دابا شوفوا هاد ال partie راه سهله، المهم اننا نفهموا شكون هي en parallèle. شوفوا دابا الاخطاء اللي كيوقعوا فيها الطلبة بالنسبة en parallèle. Alors الاخطاء اللي كيوقع فيها بالنسبة en parallèle، كيشوف لك ان واحد جوج en parallèle متوازيين كيكون صافي en parallèle. لا، راه خاصهم يكونوا مترابطين في ال point الاولى، في ال nœud الاولى، وخاصو يكونوا مترابطين في ال nœud الجوجه. كما كنشوفوا في هذا الشكل انهم مترابطين في واحد ال nœud الجوجه، ان هذا مترابط بشي élément اخر، résistance ولا اي حاجة، يعني هذا ماشي en parallèle، صافي. Alors نقولوا لشي ال cours لواحد ال circuit باش نفهمو مزيان. Alors نشوفوا واحد l'exemple بحال هذا، هاد ال partie هاد، نهزو غير هاد ال partie هذا، هاد R1 و R2. بعض الطلبة كيقول لك انهم en parallèle. لا، ماشي en parallèle. الا جينا نشوفوا انهم اياه مترابطين في واحد ال nœud الاولى، ها هي، نشوفوا ال nœud الجوجه، ال nœud الجوجه كنلقاو انه بيناتهم واحد source، يعني انه ماشي en parallèle، خاصو يكونوا ما بيناتهم حتى حاجة. نشوفوا الشكل الثاني، R2 و R3. هاد l'exemple كما كتشوفوا ما متوازيينش. متوازيينش كما في ال maths كنقولوا انهم متوازيين، انهم ماشيين بحال هكا متوازيين، ولكن هما en parallèle بالنسبة لل circuit. علاش؟ لانهم مترابطين في واحد ال nœud الاولى ومترابطين في واحد ال nœud الثانيه. ها هو مترابطين في واحد ال nœud الاولى ومترابطين في واحد ال nœud الثانيه، وما كاينش بيناتهم اي élément اخر. alors انهم هذا nœud وهذه nœud، c'est très bien، يعني ان هذا en parallèle. صافي، يعني ان هذا en parallèle. alors بعض الطلبة كما قلنا انه ان هاد R 2 R 1 كيقولوا انها R équivalent. لا، غلطه، قلنا في ال partie فايته، قلنا ان R 2 R 1 ماشي en parallèle، ماشي en parallèle وماشي en série. ما عرفناهمش، خاصنا نطبقوا واحد la loi اخرين باش نعرفوا واش en parallèle ولا en série. دابا نوصلوهم ان شاء الله. alors دابا كما كتشوفوا R 1 و R 2 ماشي en parallèle. علاش؟ لان بيناتهم واحد ال source. c'est très bien. alors كما كنشوفوا في هذا الشكل هذا، ولا كما قلنا في هذه ال partie الثانيه، قلنا انهم ماشي متوازيين، ولكن في ال circuit en parallèle، لان تطبق جميع العلاقات، وحتى la tension اللي عندنا هنايا كتساوي هاد tension. صافي، هاد tension كتساوي هذه. طبقنا Kirchhoff loi de maille، غتعطينا tension. الا جمعنا هذا واحد ال maille وجمعنا، تعطينا هذه زائد هذه كتساوي هذه ناقص، الا خدينا اتجاه هكا تعطينا هذه ناقص هذه كتساوي صفر، وجبنا هذه، يعني ان هاد ال V كتساوي هاد ال V. صافي. alors دابا نشوفوا كيفاش نجبدوا العلاقة باش نحسبوا R équivalent. كاملين كنعرفوا هاد العلاقة هذه ديال résistance équivalente. بغينا القيمة ديال résistance équivalente شحال كتساوي؟ واحد résistance équivalente كتساوي واحد على R 1، الا سمينا هذا R 1، زائد واحد على R 2، زائد واحد على R 3. هي هذه la somme من i 1 حتى واحد على i، بحال هذا المثال عندنا i 1 حتى 3، يعني واحد على R 1 زائد واحد على R 2 زائد واحد على R 3. صافي، بالنسبة لهذا l'exemple. alors بالنسبة لهذا l'exemple نستنتجوا هذه العلاقة هذه بتطبيق Kirchhoff loi de maille، loi de nœud. صافي. alors نشوفوا اول حاجه، نشوفوا واش هذه en parallèle ولا لا. كما قلنا، اول شرط انهم خاص يكون عندهم نفس la tension. كما كنشوفوا ان هذه ما كاين حتى élément هنايا، حتى عنصر، وهذا وهذا، يعني ان la tension اللي كاين هنا هو هذا، وعندنا ان ما كاين حتى élément هنايا وما كاين حتى élément هنايا، يعني la tension اللي كاين هنايا هو اللي كاين هنايا. صافي، وما كاين حتى élément هنايا ما بين هذا وهذا، ما كاين حتى élément هنايا، يعني les tensions هنا هو اللي هنا، يعني VS كتساوي VS كتساوي VS كتساوي VS، لان ما كاين ما بيناتهم حتى élément. الا طبقتي Kirchhoff loi de maille في هاد ال partie هادي تعطيك هادي كتساوي VS، وعاوتاني تجي تطبقها Kirchhoff loi de maille في هاد ال maille تعطيك هادي كتساوي VS، وتجي تطبقها Kirchhoff loi de maille تطبقها تعطيك كتساوي VS. اللي ما شافش Kirchhoff loi de maille يمشي يراجع. دابا نشوفو Kirchhoff loi de nœud. alors اول حاجة في Kirchhoff loi de nœud خاصنا نحددو ال nœud اللي عندنا حنا في هاد ال partie. بغينا نستنتجو هاد العلاقه. صافي، alors نشوفو ال nœud اللي نطبقو هي هادي. كما قلنا un nœud، هادي nœud وحده. صافي، راه قلنا في ال partie، اللي ما شافش الدرس ديال ال nœud يمشي يشوفو. هادي كاملها nœud وحده. alors غنطبقو عليها كيرشوف، نكتبوها هنايا بالخضره هكا، Kirchhoff loi de nœud. نطبقو عليها Kirchhoff loi de nœud، شنو تعطينا؟ اش كتقول لنا Kirchhoff loi de nœud؟ كتقول ان le courant اللي داخلين لل nœud كيساويو le courant اللي خارجين من ال nœud. عندنا IS داخل لل nœud، كما كنشوفوا داخل، IS داخل كيساوي لنا I 1 خارج، كيساوي لنا I 1 plus I 2 خارج plus I 3 خارج. هادشي راه درناه في ال partie فايته، فهمنا شكون هي la loi de nœud. دابا نشوفوا la loi d'Ohm. اش كتقول loi d'Ohm؟ ماشي راه قلنا في ال bac، c'est simple، علاقة مشهوره. alors كتساوي لنا la tension كيساوي لنا ال résistance فاش؟ في le courant. c'est simple، حنا عندنا le courant، يعني انها le courant شحال كيساوي؟ كيساوي tension على résistance. alors يعني اننا عندنا هنايا le courant IS، هنايا IS. اشنو عندنا؟ عندنا tension ديال هذا هو VS، ما كيتغيرش كما قلنا VS، يعني بلاصة IS غنغيروها ب VS، وال résistance ديالها هو R équivalent. c'est très bien. égal R 1 I 1، كما كنشوفوا هنايا I 1، نسميو هذا R 1. وهذا R 2 وهذا R 3. صافي، عندنا I 1 VS عنده tension حتى هو VS، وهنا R 1 ماشي R équivalent، R 1 زائد VS حتى اخرى VS على R 2 على R 2 زائد VS على R 3. صافي، هنا اش درنا؟ عوضنا I 1 بهاد القيمه، la loi d'Ohm. صافي، I 1 اش كتساوي؟ كتساوي la tension اللي عندنا هنايا VS مقسومة على R 1، V 2 كتساوي la tension VS مقسومة على R 2، V 3 كتساوي la tension مقسومة على V 3. C'est simple، ساهله بزاف. Alors دابا اش نحاولوا نديرو؟ غنحاولوا نعملو ب VS. شحال غادي يبقى معنا الا عملنا ب VS؟ VS هادي عملنا بها مشات، تمشي مع، الا عملناها تمشي مع هادي. C'est simple. شحال غادي يبقى لنا؟ غتبقى لنا واحد على R équivalent كتساوي لنا واحد على R 1 plus واحد على R 2 plus واحد على R 3. حنا استنتجنا العلاقة. شحال كتساوي لنا؟ كتساوي لنا la somme من i égale 1 حتى واحد، جوج، ثلاثة، هادي trois، voilà، حتى trois، واحد على R i، يعني هادي. صافي، كتساوي لنا واحد équivalent، يعني هاد العلاقة هادي استنتجناها. C'est simple. يعني الا بغينا نحسبوا القيمة ديال R équivalent، c'est simple، تعطينا واحد على R équivalent كتساوي هادي، كدير هادي زائد هادي زائد هادي، كتجمعهم وكدير المقلوب ديالهم هو R équivalent. Alors نشوفوا دابا ال cours ديال en série. En série، c'est simple. بالنسبة ل en série، c'est facile، ساهل بزاف. كما كنشوفوا عندنا R 1، R 2، R 3، R n en série. علاش en série؟ يعني لان le courant اللي كيدوز هنايا ما كيتغيرش القيمة ديالو. I S I 1 هو الذي يدوز هنا، هو الذي يدوز هنا، هو الذي يدوز هنا، هو الذي يدوز هنا، ما كيتغيرش القيمة ديالو وما كاين حتى nœud بيناتهم، يعني انه en série وما عندهم حتى élément en série، exactement en série. Alors en série، العلاقة ديالهم c'est simple. قلنا ان R 1، 2 حتى R n كان équivaut ليوها بواحد R équivalent. شحال كيساوي هاد R équivalent؟ هاد R équivalent كيساوي لنا R 1 plus R 2 plus R 3 et cetera plus R n. C'est simple. بالنسبة en série ساهله بزاف، ما كاين حتى حاجة باينه، غير ما يكونش بيناتهم شي nœud ولا شي حاجه، كيكون غير نيت branche branche، كيكون انهم R 1 مع R 2 en série، يعني انها en série. C'est simple، ما كاين حتى حاجة ما بين A و B. كنديروا لها واحد R équivalent هو هذا، حيت كيساوي المجموع ديال هادو، R 1 زائد R 2 زائد حتى ال R n. المشكلة في en parallèle. En parallèle، شحال من واحد غادي يشوف العنوان en parallèle، en série، هادي c'est facile، هو راه فاهم داكشي سطحي، ما فاهمش en parallèle مزيان، لان en parallèle الفرق ما بين واحد كيجيب 10 وما بين واحد كيجيب 16 في ال circuit، انه كيفهم داكشي exactement، كيفهم la base ديال l'électronique مزيان. الا فهمتي la base ديال ال circuit مزيان، داكشي الاخر غادي يجيك ساهل. يعني هاد الشيء كنطولوا فيه وكنبقى كيقول شحال من واحد راه كتعطلوا الفيديوهات، كدير فيديو تسنى واحد 3 ايام هكا. كنبغيو نجمعوا معلومات، كنبغيو نجمعوا جميع les cas اللي تقدر توقع فيهم. Alors نتمنى لكم حظ موفق في الدراسة ديالكم، نتمنى انكم فهمتوا هاد ال partie مزيان، خاصة en parallèle، لان نحتاجوه في الدرس الجاي ان شاء الله. بالنسبة لواحد واحد ال circuit، نعطيكم واحد ال circuit عامر résistances ونحولوه لواحد résistance équivaut بواحد résistance وحده. Alors هذا ال partie اللي كتحط بزاف les examens. نتمنى لكم حظ موفق في الدراسة ديالكم، نتمنى انكم فهمتوا هذا ال partie. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.